السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا زميلتكم دكتورة حلا حصوة. بدنا نحل مع بعض ليكتشر 3 كويز. هلا الكويز تاع ليكتشر 3 هو طويل الأمانة، 36 سؤال، بس الفكرة إنه هو شامل، يعني شامل لجايتون ولبي ار اس وللأرشيف ولأسئلة أو المعلومات اللي ركز عليها الدكتور. ويعني 100% رح يجي أسئلة من هاي المحاضرة في المد وفي الفاينل، فلازم إنه نهتم فيها. فيلا بسم الله الرحمن الرحيم. أول إشي بسألني closure of aortic valve occurs at the onset of which phase. انسوا لي إنه aortic، بدي أعلمكم شغلة. لما أحكي closure of valve وفي onset of phase معناها هذا الفالف نعتبر هذا الأورطة وهذا الميترال. لما يتسكر الفالف لسه الثاني ما فتح، يكون في بداية لفيز بيكون فيها كل الفالفز مسكرين. شو اسم الفيز اللي بيكون الفالف فيها مسكرين؟ ايزوفوليومتريك، اللي هي نفسها ايزومتريك. قد تكون ريلاكسيشن او كونتراكشن. نيجي نشوف، احنا سكرنا الاورتك يعني خلصنا سيستول، بدنا نبدا ديستول، صح؟ فبالتالي رح تكون ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام. طيب اذا حكيت closure of the aortic valve occurs at the end of، شوفوا ترك السؤال، هذا كان at the onset of وهذا at the end of. شو الإشي اللي كان يسبق الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن؟ مش هي عندي هنا رح يكون اللي هي closure of aorta، بعدها رح يكون الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز، قبلها في عندي فيز كنت حطاه باللون الأصفر هيك في الصورة، اللي كنا نحكي إنه مش كل مكان يعني بيحكي عنه، مش كل المراجع، اللي هو قبل الديستول، برو تو ديستوليك. فاسمه بروتو ديستوليك، هو اللي بنهايته بسكر الأورتك. طيب السكند هارت ساوند، السكند هارت ساوند هو الكلوجر اوف aortic and pulmonary occurs during the period of، هلا لسه حكيناها، سكر عندي الأورطة، لسه الميترال ما بيكون فتح، فهي بتكون ايزوفوليومتريك او ايزومتريك. طب شو رأيكم، ريلاكسيشن ولا كونتراكشن؟ انا هلا خلصت فضاية الفنتريكل، يعني خلصت السيستول، فبدي ابدا في الديستول، فبيكون ريلاكسيشن، ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. اللي بعدها فيرست هارت ساوند اللي هو المايترال والترايكس، تذكرتهم بتكون بأي بيريد؟ اوكي، انا هي المايترال هلا سكر، الاورتك بيكون لسه ما فتح، لسه مسكر، فانا عم بحكي كمان ايزوفوليومتريك او ايزومتريك. بس ايش الفكره؟ انه المايترال هلا سكر، يعني هلا خلصت دايستول، فبدي ابدا بمين؟ بدي ابدا بالسيستول، فحتكون كونتراكشن، فايزومتريك كونتراكشن فيز. تمام. هلا السكند هارت ساوند differs from the first heart sound بايش؟ خلينا هيك نراجعهم مع بعض سريع. اوكي. مذكرين اخر هاي المحاضره الدكتور حكى لنا عن هذا السلايد اللي هو التفرقه بين الفيرست والسكند والثيرد والفورث، بس خلينا نشوف الكاركترات سريعا. هلا الفيرست والسكند الاثنين اودبل باي ستيتوسكوب، بنسمعهم في السماعه، الاول كان لب والثاني دب. اوكي، اللب يا جماعه لب هيك بتحسوه يعني هو لطيف، فلو بيتشد وسوفت، فهو ايش ماله؟ نغمته قليله، سوفت، لونج ديوريشن، الفريكونسي تاعته من 25 ل 100، يعني اقل من ايش بنحكي لها، اقل less than اللي هو الثاني، لانه الثاني الفايبريشن تاعه من 100 ل 200، الفريكونسي تاعه من 100 ل 200، فهو higher than الفيرست هارت ساوند. طب شو كمان صفات للسكند؟ هاي بيتش، لما نحكي دب بتحسوا الدب إشي قوي، فهاي بيتش وشارب وهاير فريكونسي. نرجع على السؤال، بحكي لي السكند هارت ساوند شو صفاته؟ ايش الاشياء اللي بيفرق فيها عن الفيرست؟ هاير فريكونسي، يس هو هاير فريكونسي. هل هو لو بيتش؟ لا، اللو هو الفيرست. سوفت؟ لا. لونج ديوريشن؟ لا. هدول الثلاث صفات لمين؟ للفيرست هارت ساوند. طيب السؤال اللي بعده ventricular volume، بدنا نحكي عن الventricular volume. طيب reaches its maximum at the end of isometric contraction phase. يا جماعة الايزومتريك contraction phase لا بيزيد الفوليوم فيه ولا بيقل الفوليوم فيه، بيكون الفوليوم نورمال، عشان هيك كونستانت، عشان هيك اسمها ايزوفوليومتريك، بس البريشر اللي بتغير، وبالكونتراكشن فيز بس البريشر بيزيد. فغلط، مش إشي دقيق اني احكي انه بتوصل الماكسيمم تبعها في الايزومتريك كونتراكشن فيز، لا هي ما بتتغير. طيب reach its minimum at the end of isometric relaxation phase، نفس الفكرة، الايزومتريك relaxation phase بيكون الفالفز مسكرين، فلا الفوليوم بيقل ولا الفوليوم بيزيد، بس بريلاكسيشن البريشر بقل، فما في اثر على الفوليوم. طيب decrease during protodiastolic phase، اسمها protodiastolic. هاي البروتوديستوليك بيكون الفنتريكل
الفترة بين لما الفنتريكل خلص وقف الإجكشن تاعه والأورتيك فالف بده يسكر. يعني هلأ بدنا نبلش دايستول، تمام، هلأ بدنا نبلش دايستول. فهو فعليا الليفت فنتريكل لسه ما بلش يعبي وهو وقف تفضاية، فبالتالي ما بيقل during the protodiastolic phase. هاي غلط. reaches the maximum at the end of atrial contraction phase. متذكرين atrial contraction phase اللي هي الليت دايستول، اللي هي كانت أول فيز اتفق عليها العلماء في السايكل. شو كان يكون فيها؟ أوكي خلينا هيك نتذكر مع بعض. كان الفنتريكل تلقى 120 ملي، صح؟ 120 ملي وناقصه آخر 20 ملي. هدول ال 20 ملي بيجوا بفعل الكونتراكشن اوف ذا اتريا اللي فوقه. فالماكسيمم اللي هو بيكون الاند دايستوليك فوليوم اللي هو 140 ملي بيكون وين؟ في نهاية الاتريال كونتراكشن فيز اللي هي الاتريال سيستول. تمام؟ طيب rushing of blood في الاورتيك and pulmonary arteries. هل جبت سيرة فالف، تسكيرة فالف؟ لا. فبدي أقيم من بالي السكند هارت ساوند والفيرست كومبوننت اوف فيرست هارت ساوند، لأنه هدول بسبب الفالفز. تمام؟ فهمتهم. طيب الثيرد هارت ساوند سببه انه بينزل الدم على كومبلينت فنتريكل، والفورث هارت ساوند على نون كومبلينت فنتريكل اللي هو الاتريال سيستول. فكمان مش هدول. فشو الجواب؟ second component of the first heart sound. هي حفظ. طيب regarding the diastolic period of the heart، هي period of ventricular filling with blood. فعلا هي فعليا بكون الفنتريكل عم بتعبى. complete coronary filling occurs during it. أنا عليها هاي علامة سؤال، هلا برجع لكم عليها. period for ventricular rest. فعلا maximum ventricular pressure occurs during it. ventricular pressure يا جماعة أو أي pressure بتحكم فيه عاملين: الفوليوم اوف بلود اللي جواته والكونتراكشن. واثر الكونتراكشن على البريشر جدا عظيم اكثر من اثر الفوليوم. فعشان هيك في السيستول بيوصل الفنتريكولار بريشر 120 اللي هو الماكسيمم. اما في الديستول قديش بوصل يعني اكتر اشي انه يوصلوا قديش هو عند الصفر تقريبا، حوالين الصفر. فلا، هاي خطأ. It is the period of ventricular rest and filling of the blood. Yes. هاي برأيي الجواب. بدي أحكي لكم عن هذا الإشي. في إشي من السنوات معتبر إنه هاي الجملة خاطئة، هاي الجملة صحيحة قصدي. هلأ فعليا الإشي الصح إنه الكوروناري blood supply، يعني القلب يغذي نفسه أوكي طول الكاردياك سايكل. هذا عم بحكي لكم حكي علمي. all the cardiac cycle في كل الفيزز، بس أكتر وقت بغذي القلب في نفسه هو الدياستول، وأكتر وقت في الدياستول اللي هو الآيزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز. نحفظ هاي المعلومة مع بعض. لما أجي أنا أقرأ complete coronary filling occurs during it، يعني الكورونري بس بتغذي القلب أثناء الدياستول، هاي خاطئة بالنسبة لي. فلو أنا إجاني جواب بجاوب هاي ventricular rest and filling with blood. تمام؟ T wave of normoelectrocardiogram يعني ما في باثولوجي correspond مع ايش؟ انا حكيت لكم ال P اللي هي depolarization of the atrium، QRS depolarization of the ventricle، T wave repolarization of the ventricle، فهي ventricular repolarization. coronary blood flow occurs mainly وين؟ نحفظها isovolumetric relaxation phase، بكون القلب مرتاح ووقتها بغذي نفسه. diastolic filling of ventricles produces what sound؟ diastolic filling يعني أنا عم بعبي الفنتريكل، عم بنزل الدم فيه. تمام؟ هذا مع أي ساوند؟ أكيد مش الفيرست والسكند، لأنه الفيرست والسكند، الفيرست تسكيرة الميترال والترايكازم، السكند تسكيرة الأورتيك والبولمونري. طيب الديستوليك فيلينج اوف ventricles اللي هو إنه عم بنزل الدم، هو ما حدد لي باسفلي ولا اكتفلي، ما حدد لي في contraction of the atria او لا، فبعتبر انه ما في contraction of the atria، فهي third heart sound. الفورث heart sound بصير اثناء الاتريال سيستول. تمام؟ لما الاتريال ينقبض وينزل الدم اللي هو اللي هي اسمها late diastole اللي هي نفسها الاتريال سيستول. rushing of blood into the aorta and pulmonary trunk أي heart sound؟ second component of the first. sound of the heart شو سببهم يا جماعة؟ closure of the valve أكيد مش opening. regarding the cardiac cycle has 8 phases. yes. من start of contraction للend خطأ، هي من end of the contraction للend of the contraction عشان نضمن إنه إحنا ماخدين كل الفيز يعني.
AV delay pathological؟ لا طبعا ال AV delay physiological. systole longer than diastole؟ لا. الكارديك سايكل هي 0.8. بالنسبة للفنتريكل الدياستول 0.5 والسيستول 0.3. اوكي بالنسبة للاتريوم السيستول فقط 0.1 والدياستول 0.7. هاي طبعا كلهم سكندز بوحدة السكندز، فالدياستول دائما أطول من السيستول. which of the following is true؟ فإيش هون الجواب؟ إنها عندها 8 phases. which of the following is true regarding الدياستول؟ بصير في ventricular rest؟ yes. complete coronary filling؟ أنا عندي اعتراض على complete. ventricular filling؟ yes. ventricular rest and filling؟ مش all of the above are true. رح تلاقوا أماكن هيك مجاوبينه، أنا ما بجاوبه هيك لأنه مش complete coronary filling. الماكسيمم من الكورونري filling بصير فيها. valves of the heart are closed during؟ مسكرين كلياتهم. متى بيكونوا مسكرين؟ بحالتين، لما يكون isovolumetric relaxation و isovolumetric contraction. إن شاء الله يجي هيك أسئلة سهلة. with respect للcardiac cycle it reflects the electrical activity of the heart. الكاردياك cycle لا، electrical activity of the heart اللي ببينها الالكتروكارديوجرام الاي سي جي. duration equals 8 seconds؟ لا طبعا هي 0.8 seconds. consist of 8 phases؟ yes. consist of 8 phases و duration 8 seconds؟ لا هي 0.8 seconds. start by the ventricular systole؟ خطأ، حكينا العلماء اتفقوا عن انها بتبلش في atrial systole، فالجواب consist of 8 phases. هلا with respect to the first heart sound all are true except الفيرست هارت ساوند اللي هو تسكيرة الميترال والترايكاسبيد اللي حكينا عنه soft و low pitch وناعم و long duration. طيب it is low pitch yes. occurs في isovolumetric relaxation phase. هي بدها تفكير. الميترال والترايكاسبيد عم بيسكروا، تمام؟ لما يسكروا أكيد رح يكون isovolumetric، بس هل هي الكونتراكشن ولا هي الريلاكسيشن؟ اوكي اكيد الاورطه لسه ما فتح. المايترال ترايكاس سكروا، يعني انا خلصت الدياستول وبدي ابدا في السيستول، فمعناها الايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز هي الصحيحه، فهاي ايزومتريك ريلاكسيشن فيز خاطئه هي الجواب. تعالوا نكمل. occurs in isometric contraction phase صح. first part of maximum ejection phase تذكرنا. الفيرست هارت ساوند اللي شرحت لكم عنه هو الفيرست كومبوننت، بس السكند كومبوننت اللي هي rushing of blood in the aorta بيكون في الفيرست بارت of maximum ejection phase، لما يفتح الاورتيك فالف. هذا الاورتيك فالف يفتح وينطلق الدم ويطلع عبر الاورطه ويضرب في جدران الوعاء. longer in duration than the second sound. هذا الشيء صحيح. mitral tricuspid component صحيح، الجواب B. the early filling of the ventricles شو بيكون في عندي؟ الفنتريكل فتح هلا الميترال وعم بنزل عليه دم من فوق. هل سببه reduced filling او بيحكي لي early filling؟ اول ما افتح الميترال دغري رح يصير في gush of blood. هذا الجش اوف بلاد تقريبا نسبته 60%. متى بيصير في الماكسيمم فيلينج فيز. حكينا الريديوست فيلينج فيز هو طويل بس هو بس 10%. الاتريال سيستول هو في الليت دايستول اللي هو 30%. اما هاد كان 60% من البلد فهو الاهم وهو بيكون فيرستلي اول واحد. in both reduced filling phase and maximum. اوكي هاي على فكره عجبني هذا السؤال، هذا الخيار. in both the reduced filling phase والماكسيمم filling phase فعليا هو بنبلش maximum filling then reduced filling، فهذا الجواب صحيح دي. اوكي ارجع اشوف ايش هو صحيح. yes in both reduced filling و maximum filling. in both maximum filling والatrial systole لا، لانه الatrial systole بصير بعد الريديوست filling. احنا عندنا في الدياستول 3 اشياء اذا بدكم نيجي نتذكر هون. اوكي هي الدياستول الفنتريكولار دياستول. اول اشي عندي الرابid ventricular filling، هذا اول ما افتح الميترال والترايكاست فتحوا، بعدين الريديوست ventricular filling، بعدين الاتريال سيستول. 60% من الدم بينزل في الرابد فنتريكولار ويتبعه 10% في الريديوست فنتريكولار ويتبعه 30% في الاتريال سيستول. فالبدء هو رابد فنتريكولار وريديوست فنتريكولار، تمام؟ بس الايرليست هو الماكسيمم فيلينج فيز ويتبعه الريديوست فيلينج، تمام؟ طيب الفنتريكولار فيلينج بصير متى؟ ما عم بحكي لي ايرلي ولا ليت، اكيد في الماكسيمم فيلينج، ما هذا من الدايستول. والريديوست فيلينج هذا من الدايستول. والاتريال سيستول اللي هو ventricular diastole، فجواب in A B and C كلياتهم.
sounds of the heart mainly produced by closure of the valve. صح. opening of the valve produced inaudible sounds إلى حد يعني ممكن فيها وما فيها. heard by phonocardiogram. لا، الفونوكارديوغراف هو عبارة عن رسم للصوت، فما بنسمعه، احنا بنشوفه، فهي خطأ. recorded by stethoscope only. لا، هي بالستيتوسكوب والفونوكارديوغراف، ومرات في ناس بيكون صوتهم كتير قلبهم يعني واضح لدرجة إنه أول ما نحط داننا على الصدر بنسمع. we have only two. لا، في عنا 1 و 2 و 3 و 4 وفي عنا كمان أشياء تانية. sounds of the heart mainly produced by closure. As regards phases of the cardiac cycle, the shortest phase of the cardiac cycle هي maximum ejection phase. شو رأيكم؟ لا، shortest phase of the cardiac cycle I think إنها protodiastolic. طيب ventricular diastole is shorter than the ventricular systole. خطأ. الديستول كان 0.5 سكند والسيستول 0.3 سكند، فأكيد الديستول أطول. increase heart rate will shorten the duration of cardiac cycle. 100%. لما أزيد الهارت ريت معناها الكاردياك سايكل رح تصير أقصر shorter، فالعلاقة عكسية حكينا بين الهارت ريت والduration of the cardiac cycle. هذا جواب صح. شوفوا الخير اللي بعده. cyclical pressure changes in the left side of the heart are of the same magnitude في الرايت سايد. لا طبعا، الفرق عظيم. الرايت سايد اللي هو الرايت فنتريكل بيوصل في السيستول 25 ملم ميركوري، ليفت فنتريكل العظيم بيوصل 120، فكتير في فرق. تمام. concerning pressure changes in heart and great vessels of both sides. السيستوليك blood pressure في الليفت ventricle وفي الأورطة. السيستول نفس الإشي فعليا بيكون، استنوا، السيستول مش 80، السيستول 120. طيب الديastolic blood pressure في البوث ventricles زيرو. صح. الرايت ventricle والليفت ventricle بيصيروا زيرو عشان يقدروا يستقبلوا الدم من فوقهم. pulmonary blood pressure 80 على 120. خطأ. البلمونري بلاد بريشر في السيستول 25 وفي الديستول 8، فالجواب لهذا السؤال B. طيب coronary blood flow occurs mainly في وين؟ isometric relaxation phase، حفظناها. concerning pressure changes in heart and great vessels of both sides. the systolic blood pressure في الليفت ventricle والأورطة السيستوليك مش 80، 120، هذا مكرر. الديستوليك blood pressure في both ventricles 0. yes. البلمونري بلاد بريشر 80 على 120 غلط، 25 على 8. both A and B are correct. خطأ. the systolic blood pressure in both ventricles is the same equal ل 80. لا طبعا، السيستوليك في الليفت ventricle 120 وبالرايت ventricle 25، فالجواب شو؟ B. احنا سؤال 26. the systolic blood pressure مش 80، 120. طيب which of the following phases of the cardiac cycle follows immediately after the beginning of the QRS wave؟ نرجع نعيد. ايش من الكاردياك سايكل بيصير بعد الكيو ار اس ويف؟ الكيو ار اس طبعا احنا البي عندنا الاتريال ديبولاريزيشن، الكيو ار اس الفنتريكيولار ديبولاريزيشن، ثم التي ويف اللي هي فنتريكيولار ريبولاريزيشن. فبعد ما يبلش الكيو ار اس اللي هو عباره عن الفنتريكيولار ديبولاريزيشن بده يصير عندي شو؟ الفنتريكيولار ايجكشن. رح يبلش اللي هو رح يبلش السيستول اوف ذا فنتريكل، للدقه سيستول اوف ذا فنتريكل. السيستول اوف ذا فنتريكل كيف ببلش؟ ايش اول اشي؟ بيكون لسه ما فتح الاورتيك فالف، لسه بده يفتح، فبتكون ايزو فوليومتريك شو كونتراكشن فيز. موجوده صح. هيها ايزو فوليومتريك كونتراكشن. تمام. which of the following events associated with the first heart sound؟ تذكيرة مين؟ الميترال ترايكاست. تعالوا نشوف. closing of the aortic خطأ. rushing of blood into the ventricles during the diastole. هلا بيكون في rush of blood into the ventricles during diastole، لا ما بيعمل لي first heart sound، هذا بالاس 3. beginning of diastole يعني بلش يعبي القلب، بالعكس لازم يكون في opening of mitral tricus بتذكيرة اللي هي closure of مين؟ closure of aortic pulmonary، يعني هذا السكند heart sound اللي هو الاس 2.
opening of the AV valve لا ما بيفتح الميترال تراكس، بالعكس هو بيسكر، التسكيرة هي اللي بتطلع صوت، closing of the AV valve. تمام، قربنا نخلص. كيرف A في الفيجر represent، احنا عم نحكي عن ايش؟ عن الفيجرز تبعون البريشرز. عندنا كيرف A وكيرف B. شوفوا مع البي ويف قل شوي اللي هي الاتريال كونتراكشن، وصار في عندي النوتش هاي اللي هي بترفع شوي، بعدين مع التي ويف وصل على إشي. هذا يا جماعة عم بحكي لي عن الأورتيك بريشر. وإذا بترجعوا للمحاضرة رح تلاحظوا هذا الإشي. اللي بيصير إنه أول إشي أثناء الاتريال ما فيها الأثر، أثناء الفنتريكولر لما يصير في عندي كيو ار اس اللي هو الفنتريكولر ديبولاريزيشن رح يتبعه الفنتريكولر كونتراكشن، فبعلى فجأة الاورتيك بريشر لانه الدم رح ينتقل من الليفت فنتريكل للاورطه، فيتبع الكيو ار اس ايش؟ علو هذا البريشر في الاورطه، فهي الاورتيك بريشر. بعدين بحكي لي كيرف بي في الفيجر، الكيرف بي لاحظوا انه صار عندي الكيو ار اس بعدها قل. طب شو الاشي اللي بيقل بعد ما يصير في عندي ventricular contraction؟ الفوليوم اوف بلود في الفنتريكل، فالفنتريكولار فوليوم لانه بصير عندي هون end systolic فوليوم، ننتقل من الاند دايستوليك للاند سيستوليك، الاند دايستوليك بيكون 140 والاند سيستوليك بيكون 70. طيب during which phase of the cardiac cycle aortic pressure بيكون اعلى اشي؟ Aortic pressure reaches the highest level immediately after a rapid ejection of blood during left ventricular systole. ففعليا ايش اللي بيصير يا جماعة؟ أنا عندي هي الفنتريكل بيعمل ejection كتير قوي. طيب ejection of blood، هلا الايجكشن اوف بلاد رح يخلي ال 120 هنا اللي هو البريشر، ورح يصير 120 في نهاية الايجكشن، يعني في بداية مين؟ الريديوسد فنتريكولار ايجكشن. حابة اورجيكم اياها الصراحة على الصورة هاي. شوفوا هون احنا عم نحكي على الخط المقطع العلوي، تمام؟ لما صار عندي رابد ايجكشن اوكي عم بيعلى البريشر على ما يوصل 20، بس وين بوصل القمة؟ في بداية الريديوسد ايجكشن. طيب during which phase of the cardiac cycle الفوليوم بيكون في الفنتريكل lowest، يعني بيكون الاند سيستوليك فوليوم لسه بيكون 70 ملي، وهلا بيكون جاهز لاستقبال الدم من فوق. طبعا رح يكون مسكرين الفالفز لانه هلا ما عم بتغير وهو قليل بيكون، تمام؟ بيكون قبل ما يفتح اللي هو المايترال فالف، فبيكون طبعا ايزو فوليومتريك، جاهز للديستول، جاهز لاستقبال الدم، فريلاكسيشن فيز موجود ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن هيها 5. During which phase of the cardiac cycle does the mitral valve open؟ mitral valve open يعني بدء الديستول يا جماعة. طيب هلا احنا عم نحكي عن ايش؟ عن فالف مسكر بده يفتح، متى بيفتح؟ بيفتح باخر الايزوفوليومتريك. شو رأيكم؟ ايزوفوليومتريك كمان ريلاكسيشن لأنه بده يبدأ الديستول بده يبلش يعبي. طيب on the graph showing left ventricular volume and pressure، طبعا هون عندنا على الصادات البريشر وعلى السينات فوليوم كله شرحناه بالتفصيل. isovolumetric contraction occurs between points ايش؟ طبعا بما انه isovolumetric لازم الفوليوم هون على محور السينات يكون خط علوي، هيك خط مستقيم لفوق، فيا حتكون 1 ل2 يا حتكون 4 ل3، صح؟ او اللي هي 3 ل4 يعني. فهون عم نحكي contraction. شو يعني contraction؟ يعني الفنتريكل بده ينقبض ويطلع الدم اللي فيه، يعني هو معبى دم، فالفوليوم رح يكون كثير عالي، اكثر شيء اللي هو 140. هون احنا فعليا بننتقل اثناء الايزوفوليومتريك كونتراكشن من تقريبا بريشر 20 بنوصل ل اللهم صل على سيدنا محمد، نسيت قد الرقم بالضبط، ممكن ل 80 واكثر، فحتى خطأ أحكي لكم 20، هو من 4 لحدية 80، فهي من 1 ل2 هو الجواب، 1 ل2. تمام؟ طيب الأورتيك فالف كلوزز، أورتيك فالف كلوز، متى الأورتيك فالف بسكر يا جماعة؟ حكينا رح يكون أكيد ايزو فوليومتريك. اوكي بس هون سكر الاورطه، يعني خلصنا السيستول وبدنا نبلش في الديستول، يعني هلا ريلاكسيشن فيز.
فريلاكسيشن فيز، وشو كمان بده يبلش يستقبل شو اسمه الدم. طبعا رح يكون الدم فيه قليل، يعني رح يكون 70. فهون عندي ال70. اوكي، فأي نقطة برأيكم، 3 ولا 4؟ أنا لسه هلا سكر الأورطة لسه. اوكي، فبالتالي رح يكون النقطة 3. The first heart sound. الفيرست هارت ساوند اللي هي تسكيرة مين؟ تسكيرة المايترال مع الترايكاسبيد. اوكي، فتسكيرة المايترال والترايكاسبيد بتصير بأي فيز يا جماعة؟ سكر المايترال والترايكاسبيد، الأورتيك لسه ما سكر. طبعا رح يكون ايزوفوليومتريك. هلا بده يبلش يعمل شو؟ بده يعمل سيستول، فهي كونتراكشن فيز. الايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز، اوكي، رح يكون احنا عند 140. اوكي، فهي النقطة 1. When does the second heart sound occur في ventricular pressure volume؟ طيب بدنا ايش؟ احنا بنحكي عن السكند هارت ساوند، يعني عم نحكي عن اللهم صل على سيدنا محمد، تسكيرة الاورتيك والبulmonary، يعني ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز، مش هيك؟ ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز. بحكي لي when does the second heart sound occur في ventricular pressure. اوكي، بده يسكر الأورتك والبulmonary، فبالتالي رح يكون هون عندي between point A and B. هي A وهي B. تمام. during، خلينا نقرأ بالتفسير لأنه شوي هيك شتات. during الإجكشن phase الأورتك والبulmonary valve open. الأورتك والبulmonary valve open. طيب and blood flows into the aorta and pulmonary artery. هي فعليا هاي الإجكشن phase اللي هو احنا انتقلنا من ال 140 لحديت ال 70، اللي هي النقطة من C إلى D، هاي هي الإجكشن. طيب الإجكشن phase بين السي والدي. So the aortic والpulmonary valve open في السي وبتسكر في الدي. The closing of these valve causes a second heart sound. Yes، النقطة دي جواب. طيب when does the third heart sound occur؟ third heart sound اللي هي نزول الدم من الاتريوم إلى الفنتريكل، يعني نقطة الديستول، يعني عم بيعبي فعليا. متى بيعبي؟ اوكي، between point A and B the period of ventricular filling. هون عم ننتقل احنا من ال70 ل 140. The vibration of the ventricle sufficient blood has entered the ventricular chambers. فهي بين النقطة A and B. تمام، بين النقطة A and B هون عم بيصير في عندي ال second heart sound. وهيك يكون خلصنا. اللهم نستودعك ما درسنا وما قرأنا وما حفظنا، فرده لنا عند حاجتنا إليه. بالتوفيق جميعا.